الجزائر تتجه مباشرة نحو الإفلاس، ومصيرها التخبط في أزمة مالية. المالية الجزائرية الذي يتوقع نفاذ احتياطي صرف الجزائر عام 2021. وزارة المالية تفاجئ كل المراقبين وتقول إن الدولة على حافة الإفلاس. البترول خلاص ما كانش، الدراهم ما كانش، دراهم لا دخلنا البترول الى قدرنا نخلصوا بهم الموظفين ولا عمرنا ملاح. كاش الفلوس، الله غالب، انا مارين مرحله تاع جحيم. كي قلت لكم كنا قادرين شهر نوفمبر ما خلصت الخدامين، انا ما عندي ما نخبي عليكم. متظاهرين قابلوا الشرطة بورود. نذكروا بعضنا بعض باللي سوريا بدات بال يا ويحيى دائما في سوريا. l'Algérie تاع وجهك تسواها انت، l'Algérie برجالها وبحكامها، تعرف انت l'Algérie. مش بالقدرات تاع بلادها، يامنوا بالقدرات تاع الغير. هما دايرين روحهم ما الجزائر قوه ضاربه، العالم كله معترف بالجزائر الا بعض الجزائريين. يسجل الاقتصاد الجزائري واحدا من أسرع معدلات النمو في المنطقة خلال السنة الجارية. الجزائر تخصص منحة شهرية للعاطلين عن العمل، لتكون بذلك الجزائر أول دولة عربية بعد أوروبا تؤسس هذه العلاوة. فائض الميزان التجاري في الجزائر سيفوق 17 مليار دولار نهاية العام الحالي. الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون إن بلاده مستعدة لتصدير فائض الإنتاج من الكهرباء نحو أوروبا. وتتوقع الحكومة الجزائرية بلوغ مداخيل المحروقات نهاية العام الحالي أكثر من 50 مليار دولار، مع ارتفاع الصادرات خارج المحروقات إلى 7 مليار دولار، أرقام يعتبرها مراقبون فرصة ذهبية لإحداث إقلاع اقتصادي حقيقي. تقدمت الجزائر بطلب رسمي للانضمام إلى مجموعة بريكس التي تضم كلا من روسيا والصين والهند وجنوب افريقيا والبرازيل. اللي ما يعترفش ببلاده واش بقالو؟ تحيا الجزائر.